كيفاش تربح مليار في النهار؟ اقسم بالله غير اكبر مدمر للمشروع هو انه ما تكونش تعرف القانون. تخدم 6 اشهر، تدخل صوارد، دير واش دير، كل شيء تسيزا وقادر تجيبها في الحبس. كاين بزاف ال e-commerce تلعب لهم النصب والاحتيال، راني هضر عليهم في الكتاب. الناس يبعثوا لي في النهار: امير نصبوا عليا، بعث له في CCP بلوكاني، ولا المنتوجات يصوروا لنا منتوجات هما ماشي كي يوصلوهم ماشي كيف كيف. واش تقدر تقول كلمة حول هذا؟ هذه بسبب نقص الوعي عند الشعب تاعنا. والوعي كيفاش يكون؟ يا اما تقراه مكتوبة ولا تديه من عند اشخاص واثقين. راه كاين زوج صوالح هنايا، تديه من عند الناس الموثوقين ومكتوبه مع بعض. سمع. مشكل وعي. مشكل وعي، والناس اللي راهم في المشاريع وتروح وغير النوايا اللي يروحوا بديروا في بالكم. اعرف حقك. كيفاش نربح كتاب في دقيقه؟ ها وداه لك بصحته. واش راك، ça va؟ والله غير ça va، الحمد لله.